اريد انساك اريد انساك، اريد اليوم تنسيني، اريد ام موسى اقص قلبي واقطع كل شراييني. الله يجبر وين يجبر، وين سام العجل؟ او نجم يقول صدق مخطوبة يا فلانة، صدق باكر يزفونك. الله حيفاد الدكتور، وينك يا فهد الدكتور؟ او صدق مخطوبة الدكتور بعد يقول ونجم يقول، ونجم يقول ابو ركان، ابو ركان. الله حيي خفاجي من الدكتور ابو مروان ابراهيم عليه السلام بغيابه. يخلص ابو مروان غالي، يخلص ابو مروان، ابو مروان بس. ها وين جبور؟ ماكو جبور بالموضوع. نجم نجم جبور وجبور، والله وجبور، الله وجبور. صدق مخطوبة يا فلانة، صدق باكر يزفونك، عسى لا لا يجي باكر. حيا الله تسجيلات الغالي ابن المولى ابراهيم. جديد جديد من مؤسسة ابراهيم المولى، اسم وعنوان بس. الموصل الايسر بإدارة ابراهيم المولى. حيا الله على الغالي. ها يا ملك، ها الله حي ابراهيم المولى. وعسلنا لا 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 وعسلنا لا يجي باكر يا ابو راكان، واشوفن دمعت عيونك هلج جبروك هلج. حيا الله ابراهيم الغالي، واحلى وجمل تحيه لعيون الغالي ابراهيم المولى. هل الجبروت هل الجبروت لو انت رضيت وقلت مخطوبة، ايش حالات الخاتم بايدك عليها جروحي مكتوبة. لابو العلو، لابو زيدان، للدار محمد قيارة، مؤيد المصطفى، منصور المرعي، وقطع بالقطاعة عد منصور المرعي وقطع اي منافس ماكو. عندنا الخفاجة، الخفاجة وقطع الله الخفاجة. هاي الغالي ابو زهور العلم، هاي الملك. ها ابوسك ابوسك. الشيخ مروان زيدان، مروان زيدان من ابو صقر منفى الدكتور. ابوسك بوسة العشاق وعضك حيل بسناني واسوي لك اثر بيهن اخاف ان يوم تنساني. هاي والها هاي ابراهيم المولى. ها يعني جديد جديد من مؤسسة ابراهيم المولى واقطع واحلى شاكر العامري العلم. حب وتقدير الغالي مهران. وعلى حبك مالي رجعه.